احنا نشرفوا المدينة شفرت نديرو يبور فينومينو تسمينا انا من الخضرا غادي نفديوها بعينينا. مساء الخير ومرحبا بكم معنا في هذا العدد الجديد لحصة استوديو فوت بهذه النغمة الجميلة المهداة لأنصار شباب قسنطينة عفوا. نحييكم ونرحب بكم. اليوم راح نتكلموا بطبيعة الحال على شباب قسنطينة وكذلك على المنتخب الوطني اللي خاض مقابلة أمام فريق نيجيريا، وراح يخوض مقابلة يوم الثلاثاء إن شاء الله أمام فريق إفريقيا الوسطى. إذا بداية نرحب بالضيف تاعنا اليوم. الضيف تاعنا هو مناجر فريق شباب قسنطينة الا وهو طارق عرمة. مساء الخير، مرحبا بك معنا. مساء الخير حمو، مساء الخير جميع الحضور. مساء الخير. السلام عليكم. مصطفى معزوي مساء الخير. مساء الخير حمو. هذا الأغنية هذا فينو فيرسيون سياسية. يا سيدي وهيب مساء الخير. مساء الخير حمو. أو مليح مصطفى. وهيب الله يجعل الخير اليوم. الجمهور الحاضر معنا مساء الخير. أنا مساء الخير. ونرحبوا بضيوفنا الكرام، نرحبوا ايضا يعني بالناس برج ملاعين العيادي. اسمحي لي هنا حاضر معنا ما يعرفوش الناس بزاف ها. وي لكن حضر معنا يعني رشيد ما يعرفوش بزاف. هذا قبل ما يبدا الفريستايل كامل هذايا كان في الملعب جنبو جات. مساء الخير. هذه من بعد نولوا لك ياك. عمو الجمادي ونسانيك سفيان والضيوف اللي راهم معنا يعني مناصرين. كاين شباب قسنطينة سطيف كما اللي راهم معنا مولودية الجزائر وسفيان ثاني اتحاد العاصمة حاضر بيان سير يعني. وقدامك كذلك لاعب سابق في مولودية الجزائر عبد العزيز جمادي. مساء الخير جمادي. اذا كما ذكرت قبل ما نبداو الحصه تاعنا عندنا تعازي. اولا نعزيو والده زميلنا نعزيو عفوا عائله لاسيت وزميلنا السعيد بعد الوفاه تاع الوالده تاعو. كذلك نعزيو الموسيقي زميل صديقنا كذلك اسماعيل بن طيب اللي فقد الوالده تاعو كذلك. ونعزيو زميلنا في شروق نيوز مراسل شروق نيوز في قسنطينه محمد بوحصان اللي فقد عمي احمد ربي يرحمهم جميعا. كذلك نعزيو عائله عمار رواي اللاعب السابق والمدرب السابق، كان لاعب في فريق جبهة التحرير الوطني ودرب عدة أندية وحتى في المنتخب الوطني. عمار رواي اللي كنت تحاورت معاه عندها مدة 3 سنوات. بالك اللي ما شافوش هذيك الحصة هذاك الحوار يشاهدوا معنا هذا الحوار يعني مقتطفات من هذا الحوار ونعودوا إن شاء الله. لا ريفوليسيون هذه يا 1,5 مليون انت جيت تكسل وانا درت واش درنا؟ شوف اللي داروا. انا قلت لك انايا اللي داروا اللي تحسبوا اللي تعذبوا واللي كانوا حاكمين الجبال هذوك هما الصح. ما احنا كاسكونا فيه كوتي سا ونا ريان في دوتر او كونترير تي غانيو. حنايا انا غاني لا لوتري ما يقولكش انا سوفار. فوالا الناس راهي تخرج في دي مليون ومعروفين وناس كانوا في الحكم بكري وراهم ذوك مازالوا ثاني عندهم داو خرجوا ماين ولادهم بلاصه ولادهم باسكو اليوم سي با لو ديبلوم كي كونت اون الجيري سي لا مارش اريير باسكو بالك حنايا دوك لو بيسون واسو مارش اريير ولو دي لافون لا فواتور ولا ماشين مارش اريير. هذه هي. وكاينين دي خبزيت كي زون ريان في بور لا ريفوليسيون اي سون دوفوني ما نعرف شنو كانوا هما اللي ذكرهم يواسيلوا في القوانين هذه ما مليحه وهذه مليحه ويواسيو غير عليهم هما. وكي يروحوا صح باسكو يفو دير سكوني هذه ثوره هذه ثوره تاكل ولادها. سمعت سي مالورو تاكل ولادها. انا ان بو بيي اللي يجيو الجيري سي ان بو بيي تو سا سي فري سي ان بو بيي بس حنا ماناش قادرين. انا توش كيفو دوك موا من بريفي انا دو ما فامي جو لاكسبتري جامي. يقلعوا لي لا روتريت تاعي يقلعوها لي ويقلعوا لي تاع المجاهدين اللي حبوا يقلعوها مانيش محتاج دراهم. ما نروح نطلب سمعت بس ما نطلبش هنايا نروح نطلب على الناس اللي وما نقعدش نعيش انا من عيشة
هذا لا هذا اللي هذو باسكو انا صافي مال باسكو كي تقول لي انا لا تاعي كي تموت انت وين نروح انا قدام خطره تقول لي اي سي فري مرض انتيفور مقيوسه مرض زيتونه تجري ا دروات يا غوش فهمت او ليو دو ريغلي البروبليم كيسيون دو كوا 300 400 500 اورو. الله يرحمه. اذا كان نذكر هذا كان حوار جريته معه عندها 3 سنوات، كان هو في المنزل تاعو في وهران، وكان برفقه السيد رشيد مخلوفي ربي يشافيه كذلك. يزيد انت كثير على المشكل هذا تاع العائلات تاع اللاعبين تاع التحرير الوطني، يعني المشكل مازال قائم الان. صح المشكل قايم، والله يرحمه سي عمار كانت عنده الشجاعه والجرأه يهضر كلام كيما هذايا. هذا كان حوار شيق ماشي والله ماشي باسكو انا نشوفه في الصور رشيد يحاول يقول له فيني وهو سي عمار قلبه كان المشكل شنو هو حمو؟ الاغلبيه من هاد لي زونسيان جوار تاع ليكيب ديال فلان تزوجوا كانوا متزوجين بالفرنسيات، وكي جاز الوقت عليهم لحقوا لا روتريت سبورتيف تاعهم يخموا على العقوبه تاع نساهم وولادهم. كاين مشكل نساهم الفرنسيات باسكو مازالهم فرنسيات، كان اللي ما داوش لا ناسيوناليتي الجيران ما يقدروش يورطوا. هاو قال المشكل تاع مصطفى الزيتوني الله يرحمه، تاع بنتي فور الله يرحمه. مصطفى الزيتوني انكور بلو غراف. مصطفى نهار طاح مرض نقدروا نقولوا اليوم مرض الالزهايمر، الحق لا دينيير ايطاب تاع المرض تاعو ولا ما يعرفش، ولازم له اون بريزونس اش 24. الزوجه تاعو ما تقدرش تقوم به، طلبت العائله تاعو طلبوا اسكو لا بونسيون دو مجاهد سوا ريكونفيرتي اون اورو باه يقدروا يبلاسيوه في ان سونتر سبيسياليزي في فرنسا. هما عندهم لي سونتر سبيسياليزي لهاد لي تيب دو مالادي لورد. هنا ما قبلوش يقلبوا له لا روتريت طون دينار باش يعطيوه له اون اورو. روك هاد الناس هادو داروا دي ساكريفيس كبار. اليوم كي تسمع عمار الله يرحمه يقول في هذا لونتروتيان يعطيك حمورك ما تجوزش الباساج، وين يقول سي سيتي ا روفير كنت ما نروحش نمشي مع ليكيب تاع الفنان تاع الفوتبول. سي غراف قريب 60 سنه ابري تخلي الناس انت اللي سي سون تونجاجي تاع الصح نهار عيط لهم لفلان خلاو لي كارير تاعهم ومشاو. سي عمار كان يلعب في اونجي اون ايكيب بروفيسيونال اون فرونس، راح منا من سانت ارنو من علما دار اون كارير هيك يعيطوا له مشى لتونس. كان من الفوج الاول اللي مشى لتونس دار لا كارير تاعو مع ليكيب تاع الفلان لي 2 اني، ولا فان عاود ولا باش يخدم في الفوتبول الجيريان. خدم وطينا دي كلوب وخدم دون الكادر تاع لو سبور ميليتير. نعم. الى اونكادري كان في الستاف مع رشيد مخلوفي. نعم. مع لي دو فرير سكان عبد الرحمن الله يرحمه بهم ليكيب ناسيونال ربحت لا ميداي دور تاع لي جو ميديتيرانيان دالجي 75. يعني الناس كيما هادو رمز للشبيبه. راك تشوف او كريبيسكول دو لور في يحطوا مشاكل تاعهم تقول محال اشياء كيما هذه تقدر تصرى الناس كيما هادو بشر ولكن الناس اللي راهم يسيروا ولا اللي يسيروا ظلموهم. قد ما تعطي لهم ما تعطيلهمش. واش داروا الساكريفيس؟ حمو يقول لك نعطيك واش حكى لي حميد زوبا عندها واحد 6 شهور قال لي اون 59 كانوا مولين ليكيب دو فلان كانوا مولين من تورني في فيتنام. داروا اسكال في فرانكفورت تلاقاو مع ريال مدريد ليكيب دو ريال مدريد. كانوا في الايروبور فرانكفورت سي لان دي بلو غران ايروبور دو موند. دي ستيفانو شاف مصطفى زيتوني الله يرحمه راح عنده قال له روح زيتوني باسكو لعب معاه في الماتش الفامي ماتش فرنسا اسبان كلك موا افون لا كوب دي موند تاع 58. ومن بعد مصطفى مشى خلى لا كوب دي موند وراح مع ليكيب ديال فلان. قال له روح نديك البريزيدون راه هنا سابورتا يهضر معاك. سابورتا قال له روح تمشي معنا خلي ليكيب ديال فلان ومشي معنا. هما كانوا رايحين يلعبوا ماتش دو كوب دوروب ما يمشيش معاه تما يعني روجوانو افري. قال له مصطفى زيتوني قالوا لا الله يرحمه قالوا ما نقدرش. دنا عندهم في الروخي الله يرحمه اللي كان كوميسار بوليتيك
اللي كان هو اللي ينكادري يمشي مع ليكيب تاع الفلان. نعم هو ثاني الله يرحمه مات في دون ان اكسيدون دافيون، كان راح يوكيبي ان بوست دامباسادور تاع لا ريبوبليك الجيريان ديموكراتيك بوبولار اون شين سور بروبوزيسيون تاع اوشيمين وقال اللي قالوا عطونا هذا الامباسادور باسكو شاف في لي ريونيون شاف المستوى تاعو. سمعوا يهضر قالوا روح تلعب معنا احنا نو سوم لو مير كلوب دي موند. تقول ماو سيتونغ ماشي موشيمين اه فيتنام ولا راشين؟ لا هو كان راح مات في راشين، كان في راشين مات في الديزير دو غوبي تحت الطياره توفى هو والزوجه تاعو ونظن بنت ولا زوج بنات تاعو. المهم كي سمعوا في الروخي هذاك الكوميسار بوليتيك درنا عنده قال له السابورتا ودي ستيفانو. دي ستيفانو اللي جون ما يعرفوش، دي ستيفانو كان 10 فوا رونالدو تاع ريال مدريد اليوم في وقته. قالوا سو سابورتا قالوا لا مير ايكيب دي موند. هاد لي زوم هادو اللي راهم لابسين دي كوستيم افيك ان تريك تاع لي كويسون تاع الجزائر تاع الجزائر. نعم قال البريزيدون تاع ريال مدريد قال له لا مير ايكيب دي موند همنيك هادو لي زوم هادوما ماشي ليكيب تاعك. نعم اليوم كي يلحقوا في لافان تاع لورفيد هاد الناس هادو حموا بقاو اليوم بوفاه تاع السي عمار روي البارح بقاو 10 جوار تاع ليكيب ديال فلان 10 سيرفيفون تاع ليكيب ديال فلان تاع دو 12 ابريل 58 والباقيه حتى اليوم كانوا بريسك 32 هم بقاو فيهم غير 10 وربي يطولهم العمر ان شاء الله ربي يحفظ. اذا انتقلوا ندخلوا في لا والله حبيت نعلق على واحد الكلمه باسكو اللي دارنا طون حمو هادو انا نسمعوا بزاف الناس تتكلم على ليجيتيميتي هيستوريك. هو تكلم عليها دوكا. انا بور موا لي سول اللي عندهم لا ليجيتيميتي هيستوريك سي الناس اللي حاربت واللي ماتت. واش قال محمد اسمح لي واش قال لك في الحوار هذا قال لك احنا واش درنا لعبنا كره شوفوا موديستي قال لك اللي تعذبوا اللي طلعوا للجبل اللي ماتوا هادو ولات ما عندهم لا حتى قيمه. مي بار كونت نهار يكون انتخابات ولا الناس تخرج وتهضر باسم الشهداء وباسم المجاهدين والله غير بليش كونيي ما احب اسمح لي هذا سي كراب. عيب الناس دوكا عيب. الناس ضحت باغلى شيء اللي عندهم بحياتهم باش تشوف دوكا الحالي واش يصير بالجزائر. عيب سي طريقه. انا على هذه اللي نقول نشكره. اما كي قال لك على الدبلوم صح ربما لي دبلوم مليون pour contrer le mépris تاع le système هذا اللي انا عايشين فيه. لازمك faut apprendre pas pour l'amour de la connaissance mais pour contrer هذا le mépris هذا تاع les gens qui gèrent هذا الوطن هذا. فهمت باسكو علاش دوكا لي دو مليحه في زوج لامور دو لا كونيسونس والاخر في زوج مليحه. ماشي pour l'amour de la connaissance. انا ولا قريت ولا فهمت ولا c'est pour le mépris des gens باسكو علاش هما يسوتيان لي زينيورون لي فاب وحنا قرينا باش وفهمنا باش هذوك ما يحسبوناش صغار عليهم. هذا ما كان نعم il est anormal il est même absurde que اليوم en 2017 الزوجات تاع هاد الهيرو هذو تاع الفوتبول كانت عندهم الجنسيه هما قردوا الجنسيه الفرنسيه ممكن كيفاش مشاو مع زواجهم في كي هربوا من فرنسا وما كانوا سور يعاودوا يولوا ابوندونو لا كارير تاعهم. كيفاش زوجه قعدت مع زوجها 60 سنه ولا فام ما تقدرش تورط منه لانها عندها جنسيه فرنسيه اون اوتر ناسيوناليتي كو لا ناسيوناليتي الجيريان. هادو داروا ان ساكريفيس ولي سون دوموند ريان سون دوموند ريان. يا زيد الناس ماتوا على البلاد هادو ولا محقورين ولادهم ما دوالوا نساهم ما دوالوا ولادي مش بوليتيك. لا نقول حاجه صح. انا عندي قلبي معمر على جلال حمو بور اونوري لا ميموار تاع السي عمار رواي ربي يرحمه. انا نهضروا بور اونوري لا ميموار تاعو. هو يلا با بيزوا حنا نقولوا باللي عمار الله يرحمه كان كرون جواري كرون تونترينور. ما شفناش بوكو شفنا كالكو طون. اسمح لي ينا با بيزوان سا تاريخ يشهد عليه. ولكن اليوم هذا السيد راح بقنطره حمو راح بها لا مير شوز لو مير اوماج كون بيس لو لوي روند سي دو سولفي هذا البروبليم اللي سوفروا منه هاد الناس هذوما. اذا يكونوا سمعونا. تفضل مصطفى. شوفوا نقول لك حاجه انا سك جي روتوني اون بليس ديتر ان فوتبالور بيتري دو كاليتي
ديكوفير الناسيوناليزم تاعو باسكو وكان بوتيتر مات بالقنطه كما يقول لك محمد خويا محمد. علاش؟ باسكو بكري كان ناسيوناليزم، دوك وصلنا 54 ابري لانديبوندونس رانا نسمعوا بالبيناسيوناليزم. شكرا. معليش ندخلوا المقابله تاع لا ندخلوا المقابله تاع الفريق الوطني الجزائر امام فريق واش عنده يزيد واحد ثاني مرحوم بعد الاستقلال عنده اون سيليكسيون وحده برك شارك في المقابله تاع الجزائر مع مصر في جويي 1963 عام من بعد الاستقلال في الباوت في المونيسيبال بكري داروا 1-1 ليجيبت والجيري 1-1 سي لا بريمير اي ديرنيير سيليكسيون تاع المرحوم عمار رواي تاع الجيري انديبوندون. ربي يرحمه. يا محمد يا محمد مثلوا نغلقوا على الميل. شوف الناس اليوم اللي راهم يشربوا من البير فهمت لازم يخموا على الناس اللي حفروا فهمت وحدة القياس. بارك الله يعني هذه شابه. اذا المقابله طارق مازال ما سمعناش كاع ولكن نسمعوك يا طارق باسكو الحديث معك راح يكون طويل على فريق شباب قسنطينه. اذا المقابله اللي جرى الفريق الوطني امام فريق نيجيريا منتخب نيجيريا. كل واحد كاين انتقادات كاين بوكو بليس انتقادات باسكو الناس شافت غير السلبيات ما شافش الايجابيات. ولكن ما تظنوش انه هذا يعني نقول اني نسال ما تظنوش انه الفريق الوطني ما كان يعني اضعف اللي كان عليه ما كان يعني احسن اللي كان عليه في هذه الاونه الاخيره نجم نقولوا من وقت كريستيان غوركوف. Ahmo, c'était prévisible. La campagne anti-Madjer a commencé dès sa nomination. Donc, avec cette campagne, Oulagaro kan ربح Barcelone et critiqué. Il faut dire la vérité. Ce qu'il faut retenir, c'est que en général, الشعب تاعنا حقار ومحقور. ما يحبش الحقره. حقار, on a vu des scènes في الستاد تاع شهيد حملاوي ريغريتابل. علاش؟ جو بارل با دي سيبورتور بوتيتر لا رياكسيون يحبوا ليكيب ناسيونال تربح مسكي ريغريتابل سي كوم سي ليكيب ناسيونال افون ماجير كانت تلعب على برشلونه. نسينا بلي الكارثه بدات صافي لونطون فهمتني. وانا كي دير كونت تو اناليز اوبجيكتيفمون je suis pas technicien mais quand tu analyses objectivement Madjer n'a pas fait mieux que ses prédécesseurs mais il n'a pas fait pire parce que ما خسرش les deux entraîneurs اللي كانوا قبلو خسروا أربعة لا مريبط دا نقطة هو دا نقطة النقطة في المقابلة الأولى. لو درام سي با اوبجيكتيف سي سوبجيكتيف فهمتني. حنا ولينا كاع محللين ولينا كاع نعرفوا كرة القدم ولينا كاع ناناليزيو مي بصح اون ديباسي لا لين روج في وقت افون لا فوني دو ماجير سيتي اون كريتيك سبورتيف دونك لا ديباسي لي ليميت ولا غير عيب واش راهو يصرا سي سكوندالو فهمتني. شبالي ربي ميم الشعب تاعنا ما يحبش تغيير ستادير اللي يحكم البوست سمات ديكتاتوريه نقبلوها ديمقراطيه ما نقبلوهاش ونطيحوا عليها. لا حب التغيير بصح ماشي ماجير داكور مي ماشي ماسو يقول لك ماجير ماشي اونترينور. لي زالجيريا حنا لي زالجيريا نكريتيكيو البيلوت يقول لك البيلوت هذاك ماشي مليح. نكريتيكيو الطبيب هذاك ماشي طبيب ما عطانيش دواء عطاني غير دواء. نكريتيكيو لونترينور الامام هذاك سلفي هذاك سني هذاك كمان اريتو المسار. واش حبيت نقول لك انا شفنا كاع الماتش موا جور كاين نيجاتيف باغ اكزومبل نيجاتيف كلموا عليه ماجير يسيفي دي زينمي انيتيلمون كي خرج نساخ وكان ما خرجش نساخ تكون 20% دو كريتيك كي خرج نساخ طاحوا كاع على مي انا جوري دي وكان خرج نساخ بور دي ريزون تاكتيك يزيد يخرج لا غروند انيغم تاع محرز وكان خرجوا لو ميم مومون والله بوتيتر الناس ما تكريتيكيش باسكو il était absent وانا بوتيتر نشاطر الكاتراس كي نحاها سانسيرمون معليش مصطفى سانسيرمون وانا خليني ناناليزي بعد كمل روح
حبيت نوصل لا كونكلوزيون كو والله العظيم ليكيب ناسيونال هذه وبالك ما يشطرنيش الزميل عيادي العالمي. انا والله راه كان نجيبوا مورينيو افيك دي جوار سيرتو لي ناسيونال هذو كي دون با افون والله العظيم يديروا والو. انا فرحت حاجه، انا جو سالو لو كوراج تاع شوشي. اسمح المغرب البارح تكاليفات غير بلي ناسيونال. شوف لا ليست عندي الاخر القائمه ابار لاعب الوداد اديها زايدين في لا هولند، زايدين في لا بلجيك، زايدين في كندا، زايدين في فرنسا. مي هما عندهم الحراره، عندهم الحراره حمو. ils ont cette envie de gagner، ils mouillent le maillot national تاعهم ماشي كيما حنايا هكذا. قلتها بليزيور فوا. صح مصطفى اسمح لي معليش فريق النائمين مازالنا معليش اسمح لي انا واش حبيت نوصل. معليش مصطفى اسمح لي، انت كي تقول باللي ما راهمش يمويو المايو يديروها بالعاني. جو سي با شي كيسيون ا بوزي سي با نورمال. باغ اكزومبل انا جي روتوني البوزيتيف. انا هذو اللي كانوا يقولوا لك شاوشي لا بايتي بون بوتيتر لا ريسبونسابيلتي دي بيت مي او في دو لا بريستاسيون تاع 90 مينيت سي محمد لا ايتي كوريكت. لا هما قالوا شوف اسمح لي شاوشي قال لك ما راهوش يلعب الان دوك اسمعني مليح. قال لهم بولحي نحاه باسكو ما راهوش يلعب هكذا. شاوشي فقد المنصب تاعو كاساسي في المولوديه هذه الاونه الاخيره. هاو علاش هاولك قال لك علاش وصالحي كان هذا الماتش اللي فات لعب. هذا هو علاش قال لك هاو على باش دركا بالك راكم حتشاطروني في الراي باللي شاوشي يا لو كان يكون في المجموعه كاين. قال لك علاه بصح علاش رقم واحد. هذه هي فهمتني مصطفى؟ وي جي كومبري مي انا سكو جو روتيان هذوك لي لوكو اللي كنتو تقولوا لنا ما يقدروش يلعبوا في ليكيب ناسيونال سي اون كاتاستروف. اي جيجيو لا بريستاسيون تاعهم نهضروا اوبجيكتيفمون. ils n'ont pas été mauvais mais ils n'ont pas été bons mais ils n'ont pas été mauvais. المحلي خرج 28 دقيقه 30 دقيقه. اي مي دخل شوف نتايا كي تكريتيكي واحد يفو ايتر اوبجيكتيف. نساخ وكان كيخرجوا ماجير عبد اللاوي عماها tu peux dire بليك سيتي موفي شوا موفي رومبلاسمون مي عبد اللاوي il a été meilleur que اسمحوا لي نساخ عماها. كيفاش شفتوه انتم؟ بانا نتكلموا بالعاميه عماها يزيد. نعم اسمح لي من الدراهم انت حمو نسيت. انا جو مسوي بوزي لا كيسيون كيفاش داه يا اخي هكذا ليميسيون اللي فاتت قلت لك بور موا سي اون سيربريز. فهمتني بون il y a l'apprentissage puisque كنت تقولوا ما عندوش لي ديبلوم باش يتعلم مي ولا غير سي دراماتيك. il a fait un choix قال لك سي تاكتيك ça le regarde مي اون في دو ماتش مصطفى علاش ماشي يستنى؟ مانيش مدرب ولا نتسائلوا علاش ماشي تكمل هذيك 15 دقيقه وتخرجوا في الشوط الاول. خلاص الشوط الاول تخرجوا واحد ما يهدر قال جي فيها شونجمون درت ان شونجمون. حمو نعم تفضل. حمو في الفوتبول صارت ما نقولوش دائما مي صارت كيلكو فوا رومبلاسون كي رومبلاسي يدخل رومبلاسون 5 10 مينوت ابري ولونترينور يخرجوا. صرا مره في عام ولا مرتين في العام سي طاريبي. هذا اليوم البروبليم تاع لو شونجمون تاع النساخ. وراه البروبليم. عاود شوف الماتش الديبي تاع الماتش سورتو نساخ ما كانش في الماتش كاع او ديبار. جو نبارل با دو لا كونفوكاسيون تاعو دو لا تيتولاريزاسيون. ديبي دو ماتش تاعو ما كانش في الماتش تاع المستوى. كان اون كان يمد دي زانكيتود من هذيك الجهه. لونترينور il a le pouvoir de changer n'importe quel joueur. خرجوا au bout de 20 minutes كان يقدر يخرجوا au bout de 80 minutes. شو واحد يسالو خرجوا ما كيسالش من تما ولي دخل في بلاصتو. il a été meilleur. il a été نقولوا خير من ساخ sans remettre en cause la valeur تاع نساخ. مي في الديبي تاع الماتش تاع نساخ انا جو تروف كو لو رومبلاسمون تاعو في هذاك المومون يتي توتالمون جوستيفي. بريمي ماتش تاع السيليكسيونور شاف بلي هذاك الكوتي هذاك ما كانش يمد دي زاسيرونس. الكوتي هو من تما وقدامه كادامورو سيرتو نساخ. عاود شوف الماتش. انا ليا جيستيم كو سي ان شونجمون تو افي لوجيك ومترابط بالبروغاتيف تاع لونتينور. درك حمو دقيقه برك على شاوشي. قلت شاوشي وبدا اخويا الحمد لله كي الناس عاودت داركت ولكن القاعده من اليوم ما تتغيرش. ان جوور اللي ما يلعبش في كلوب ما يلعبش في ليكيب ناسيونال وتو الموند وحتى لا فان تاع لومانيتي
اللي ما يلعبش في الكلوب ما يلعبش في ليكيب ناسيونال. هاد لا ريغل انا با ايتي ريسبكتي في السنوات الماضيه هكذا. اليوم الناس في دارك بون كل واحد اللي عنده حق يهضر. يا سيدي ديروها اون ريغل اللي ما يكونش في ليكيب تاعو سي توطافي نورمال، ما يكونش تيتولار في ليكيب تاعو غير معقول يلعب في ليكيب ناسيونال. نسمعوا يقول لك الاخر بيد وحده يلعب. يا برك انا من الخرافات هذوما. لا الا تحب حمو، لا تحب تغرس ليسبري تاع لا كونكورونس ولا كومبيتيتيفيتي والجوار يحب. هادو عباد اللي جوار هادو لازم يشوف باللي اللي راه يلعب راه خير منه. واحد ما يلعبش في الكلوب ويجي لي تيتولار اون ايكيب ناسيونال، انت ما تخممش بقى على ليكيب ناسيونال، خمم على لي كلوب، خمم على لونتينور اون كلوب. باغ اكزومبل السياسي هنايا عمراني لا عنده جوار السياسي يلعب راهو بيان. سي عمراني يقول له فلونتينمون يحكمو كوم دابيتيد يقول له اسمع راك بيان زيد شويه. مي جوار انت كي سي عمراني ولا نابت كلونتينر كي يعطي له هذا الديسكور سي ديسكور نورمال يقول الجوار تاعو يحفزو خدم باش ليكيب ناسيونال. الجوار راه يشوف بعينيه يقول لك واش من ليكيب ناسيونال هذاك راه يلعب في ليكيب ناسيونال تيتولار ما يعرفش الكلوب تاعو. وانا تجي تقول لي نخدم ما نخدمش راني نخدم قيش ما نلعب في ليكيب تاعي. معليش يا يزيد اسمح لي نروحوا للاشهار ونعاودوا نولوا الاشهار. اعطيني كوكاكولا. تحبها كوكاكولا هكذا مع اصحابي هكذا احنا القعدة هيلا كوكاكولا هكذا كوكاكولا كوكاكولا هكذا كوكاكولا. على بالي متهتوان. دوك نعطيك الرسمي. لابليكاسيون اسمها هيا شيش تلقاها في بلاي ستور ولا في لاباج فيسبوك اوريدو. لو جو في 5 تشالنج ديروه مع اصحابكم بارطاجيو وخليونا نلعبوا كاع. فيلمي روحك دير لاغريمات الشابة ديالك بوندون 10 سكوند واختوها لهيا شيش. هيا شيش. أريد أعيش الإنترنت. الجزء الثاني لحصة استديو فوت. مصطفى ما تزعفش عليا يا خويا. لا ماشي زعفت. كمل معليش جي اون ايدي كمل ليدي تاعك قبل ما نروح الاربيتر هذاك فيسيو اه كي نلعبوا لوفونسيف يبدا يسيفلي. ما انا فيسيو معليش انا فيسيو تفضل روح واش حبيت تقول؟ شاسك جورتي انايا انا ولا غير شوف ميم يكرهني كاع الشعب الجزائري جاسيم. لا جاسيم الحقيقه ولا نقولها والله ما على بالي بحتى واحد. رانا في هاجوج وماجوج منطقيا. علاش هذا الشيء كاع سطاد كاع يسب في مالجير، سطاد كاع يسب شوشي باب الواد دعاره. واشنو هذا كيسكو سيكسا واشنو هذا؟ ما شفنا ما كناش نشوفوا هذا الشيء في عهد ثروراوه نهار كانت ليكيب ناسيونال ما تلعبش مليح هكذا العيادي ولا لا جزنا اكوتي مع كاع لي ماتش. علاش توسكي الجيريان نكسروه ونحطموه؟ علاه انا جابارتي اون جينيراسيون وين ماجير انو دوني دو بليزير، وين مناد نو دوني دو بليزير، وين مزيان ايغيلو مهداوي نحييهم باسكو هاد لي جون ما يعرفوش كاسك سافو دير بومبات، ما يعرفوش كاسك سافو دير الناس تموت برصاص. كانوا حكموا ليكيب ناسيونال والله ما عندهم ليكيبمون. فهمتني؟ هادو جاو مساكن تقول تريبيونال سي ان تريب سي با ستاد سي ان تريبيونال. ما تخافوش كي يغلطوا هادو نكريتيكيوهم والله غير نكريتيكيوهم. بصح بروميي ماتش اوني اليميني صرا كاع القيامه. قلت لك احمو اوني تي اليميني في لاكان في الكابو ما صراتش الثوره هذه. جي اسيستي مع صاحبي هاوليك اون اسيستي ان كونفيرونس بريس سي سكوندالو. Tu poses une question, un sélectionneur national تقول له tu toi. واش من بعد ستان ديبا واشنو هذا ساكلو شارديزي تو. انا سورتو الصحافه انا داير قلت له البريزيدون تاع لاسوسياسيون دي جورناليست ونحييه قلت له ديرنا ان ديبا لازم باسكو حنا اوني ريسبونسابل 70% باسكو حنا رانا نوريونتيو الشعب يتبع
شفت الحمله تاع فيسبوك، انا نقول لك انا سي انكرويابل مي فري، سي انكرو هذه سي اناكسبتابل. انت حمو نعم ياك نعم تدخل دافع على الفريق الاول، الفريق الوطني في لي شوفمون ياك حتى لا 90 مينوت. اي موا جو دوت بلي لي سيبورتور تاع السياسي باسكو سي دي سبورتيف. انا نقول لك شكون مالا شكون اسنا معليش نسمعوا. بعض الولايات لا باش نقول لك كاين سامحني باسكو تعرف يلعبوا الفوتبول. معليش نسمعوا شكون طارق. يزيد شوف نعطيو مصطفى باك الواحد نعطيو حقه. بيان سور الجمهور تاع شباب قسنطينه كما نقولوا حنا والله الناس اللي كانوا في الملعب سي كاين ولايه تاع الشعب، مي كاين حاجه يعني تقدر تقول انصار تاع شباب قسنطينه يعني كانوا بكثره، بصح ثاني ما نساوش نعطيو الناس حقها. ثاني المنتخب الوطني راه مقصى والسيبورتير راه دخل على الساعتين تاع العشيه هما يسيبورتيو في المنتخب الوطني. اون با حنا نهضروا نعطيو كل واحد حقه. الفريق الوطني نهضرها بكل صراحه للشعب راهو مريض. كره راهو مريض ويل فو با كاينه حاجه ويل فو با نطيحوا على الناس. يعني شوف على مسيو ماجر انا ما نديفوندي لا ماجر لا نهضر الحقيقه. هادو الناس ما بداوش يخدموا، الناس طاحت عليهم تكريتيكيهم. لازم نهضروا الحقيقه. كون جاو دي زيترونجي كانوا دي زيترونجي قبلهم ما داروا لهمش واش داروا لهاد الناس. وماجر نهضرها بكل صراحه طاح في اللعب ثاني دخل في اللعب مع الصحافه. يعني كاين عديمه في التوضيحات نورمالمون ناخب وطني انت استدعيت لاعبين تاعك لازم حب يقول نمشي وراء هذا الناخب الوطني ونمشي وراء المنتخب هذا ومن بعد نحاسبوهم. الناس ما بداوش يلعبوا حاسبوهم قبل المقابله تاع نيجيريا او المقابله تاعو واش دار المنتخب الوطني ما كاينش. شفنا مع زامبيا الفريق الوطني ما كاينش يلعب. بصح درك عندو الناس بكل في البلاطو تيكريتيكيو في الناس بلا رحمه بلا شفقه توصلوا حتى يقيسوهم في الاعراض تاع الناس. الشيء هذا خطير. هذا اللي خطير. هذا الشيء خطير. انا ماشي نبرر فيه ماجر ولا انا نهضر كلمه حق. يعني انسان الناس ثاني مدوا لها حقها. الناس هذو ثاني مدوا المنتخب الوطني كي كانوا لاعبين وكذا وحنا مشينا بان ندافعوا. اعطي مادام تهزت لا ديسيزيون من الاتحاديه الجزائريه وعينوا هاد الناس نمشي وراهم ونعطيهم حب يقول الوقت يخدموا. وكما قال نكريتيكم كي يعودوا ما كاينش حب يقول عطاء ومردود. انا جو بونس المقابله هذه كاين دي ساتيسفاكسيون علاه. كاين كيما هذاك لو جون تاع اليوس ما شافاي دار مقابله مقبوله، كاين اللاعب فرحات دار مقابله مقبوله، كاين اللاعب هذاك بن ناصر مد واش عنده بارابور. كاين دي جوار اللي عندهم اكسبيريونس اللي زعما نورمالمون هما اللي بوسيو هذو لي جال تاعنا هذو اللاعبين المحليين يعطيهم الثقه. كيما محرز ما كانش في المقابله، كاين بعض اللاعبين كانوا غايبين. ابراهيمي يلفو با ابراهيمي يحكم الكره بزاف. هذه هي نظن اللي كانوا من قبل انطلاقه تاع التصفيه تاعنا جابوا نقطه وربح ماجر لعب مقابله وجاب نقطه. ماشي راني نبرر فيه ولا ندافع عليه دركا. وزيد باه نكونوا صراحه حمو عندك 6 لاعبين مصابين اللي كانوا يلعبوا من خيره اللاعبين. ما عندوش غلام ما عندوش ماشي راني ندافع عليه راني نهضر على المقابله. ما عندوش غلام ما عندوش سوداني اللي كانوا يمدوا. كان فوغالي مع كاين بن طالب تبليسوا له يعني في التربص الاخر خلاص زاد بن 70 زاد تبليسوا له. حطوا رواحكم يا جماعه الناس ما لعبش كره قدم وراه يتكريتيكي في الناس. اتونسيون الفوتبول مو سهل بالهضره. كاين دي جوار يهضروا يكريتيكيو ودي جوار كي تخش الميدان تلقى حاجه اخرى. نظن محمد كان لاعب ويعرف ماشي دوك كان كريتيكيو لي جوار سي با فاسيل. وكاين هذا السين الساخ اللي كان يهضر عليه السيازي سي لا بروميير سيليكسيون تاعو يعني باه نحطوها في بلاصتو. انا ثاني لعبت في المنتخب الوطني هاو لعبوا في المنتخب الوطني باه تهز العالم الوطني ماشي سهله ثاني راهي مسؤوليه والعالم كامل يتفرج بيك. نظن نعطيهم الوقت وخلي الوقت يحكم عليها. وزيد نقول لك والله العظيم نحلف لك نعم والله كاين بزاف اللي يلعبوها ناسيوناليست ولا غير كانوا يستناو لا ديفيت تاع ليكيب ناسيونال باش يفرحوا باش يستشفوا ما داروش شي. سي مالورو كي يكونوا في البوست يحبوا الفريق الوطني كيما يكونوا جون بوست يتمناو لها الخساره كيما لي بريزيدون حبوا تصفيه حسابات كانوا يستناو ينهزم باه يصفيوا حسابات معاه. نروحوا لمحمد. اكو هضرتوا كلش. لا معليش محمد نولي تفضل باش نطرح عليك سؤال. قايتك في كل شيء سي كو لو باركور تاع ليكيب ناسيونال تاعنا كارثه. سور 18 بوان دينا 2 بوان وسور 6 ماتش درنا 4 انترينور. هاو محمد هاو المشكل تاع يعطيك الصحة. محمد اسمح لي نشوفوه في ان فيتيار تاع زميلنا كريم شعيد. هذا واش راك تقول كاع ملخص في هذا الفيتيار شاهدوا معنا. أشد المتشائمين لم يكن يتوقع مشوارا تصفويا للخضر بهذا الشكل. مشوار كان مثقلا بالتغييرات والخيبات والنكسات. مضمار التسابق نحو روسيا
بشره الرئيس محمد روراوة، وإلى جانبه المدرب الفرنسي كريستيان غوركيف على رأس المنتخب. وعلى رأس المنتخب أيضا تكفل بتدريب التشكيلة الوطنية الصربي ميلوفان رايفاتس قبل أن يخلفه البلجيكي جورج ليكانس. تغييرات اضطرارية قابلتها وضعية كارثية لمنتخب شكل الحلقة الأضعف في مجموعة ضمت منتخبات نيجيريا الكاميرون وزامبيا. بينما الثابت فهي نقطة حصدها زملاء محرز في عهد الرئيس محمد روراوة قبل أن يرحل الأخير ومن معه ليخلفه خير الدين زاتشي حاملا في جعبته مدربا إسبانيا يدعى لوكاس الكاراز، مدرب استلم المشعل ونفذ المهمة على أكمل وجه، واستحق لقب رجل السقطات المتتالية عن جدارة واستحقاق. وعن جدارة واستحقاق أيضا كان زاتشي بارعا في تنصيب المدربين الحاملين لشهادات التميز والاقتدار في علوم التنظير. أما الميدان فقد بدا مختلفا عما هو عليه الحال في منابر التحليل والنقاش، أو هكذا على الأقل ما بدا خلال مواجهة نيجيريا التي ثبت من خلالها أن المنتخب دخل مرحلة الموت الإكلينيكي. محمد، قلت لك المشكل هو صدير الناس علاش تزعفت او حنا لقينا بلي هذا المشكل الكبير هذا هو المشوار الرياضي في التصفيات هذا كارثه اخو. sur 18 points tu prends 2 points tu t'encaisses 11 بيت ولا 12 بيت دونك صافي دير بلي ما عندناش مستوى او المردود ما كانش في القمه. دونك هذا راجع واش راجع اسكو لي زونترينور اسكو لي جوار مي كون دوك نبداو نحاسبوا لي زونترينور كذلك بيان سور راني جاي لك مي كون نبداو نحاسبوا في لي زونترينور ونقولوا ربما ماهوش مشكل تاع المدربين باسكو جازوا 4 4 واحد ما لقى حلول دونك انا نقول باللي ربما كان من جانب اللاعبين كان المردود تاعهم ما كانش مليح. هذا هو المشكل. اما يكون نرجع نعاود نولوا على المقابله هنا ونحلوها سو البلان تكنيك ونقول باللي شفنا اون رونكونت تري مويان بور نو با دير فابل في البلان تكنيك. لا ماشي خلي شوف نهضر لك كون نقيموها من جانب التقنيات او اون كونكلوزيون نقولوا باللي سي اون رونكونت نقولوا باللي المقابله فابل ضعيفه. حتى لو الناس ربما يقولوا باللي نيجيريا جو لاعبين كاليفي ديجا صح كاليفي ديجا صح لعبوا افيك لا دوزيام ايكيب لا مواتي تاع لا دوزيام ايكيب مي وشنو هذوك لي رومبلاسون دخلوا بور غاني دي بوان حبوا يروحوا للمونديال حبوا يكونوا في القائمه الرسميه اللي تمشي للمونديال. هذه هو اللي زاد صعب الصعوبات تاع الفريق الوطني تاعنا. حنا دخلنا افيك ان ايطا ديسبري تاع شغل الخوف تاع ربما الناس تستنى فينا تاع فهم هذا on sentait que l'équipe non on sentait que l'équipe elle était pas libre elle n'arrive pas à se libérer كانت داروا une pression عليهم inutile فهمت. اما في الاخر تشوف بلي on a trouvé difficulté à imposer notre jeu le jeu n'était pas fluide on a changé notre jeu. هاو المشكل الثاني اليوم مشكل واحد اخر اليوم شفنا بلي لعبنا غير لي باس لونغ on a abusé trop avec les balles longues. وعلاش parce qu'on n'a pas trouvé de solution pour la deuxième ligne. La première ligne pour passer à la deuxième ligne وين لازم تما يكونسيو لو جو. اسمح لي محمد الناس قاعد تتكلم على وسط الميدان يقول لك ما كانش تفضل. نو لو ميليو احنا الناس ربما ما شافتش مي لعبنا افيك 4-1 فهمت avec un triangle au milieu la tête derrière اللي كان يسمى ولاو 4-1 المشكل هو كان في الميليو كو تاوعنا هذو كي تلعب بهذا السيستم هذا. السيستم هذا واعر في لانيماسيون تاعو باسكو عندك 2 بوينت دوفون بلوس 2 اتاكون وعندك شكون اللي يروح في لي زانترفال سوا اللي يروح فرحات او بالناصر باش تروح للبوكس باش ما تخليش وحده سليماني اللي كان معزول بزاف. زيد لا مي فورم تاع محرز والاخر كان يابيزي بزاف في لي تريب. وزيد ثانيين فرحات الى توندونس ابارتي طرو ادروات وتلاقى مع بزاف مع محرز يلعب با لانتيليجونس دونطري على اسا بلاص تاعو نورمالمون هو يدخل ويخلي الاخر ويون بليس نورمالمون كان ما يروحش
كان المحرز يدخل بو ليبيري لو باساج المندي. مالوروزمون حنا في لو باساج تاع مندي او تاع نساخ ما طلعوش بوندون 28 مينيت دو جو ولا واحد صعد فات لا لين ميديان. هاوليك المشكل تاعنا. دونك يافي ان بروبليم تاكتيك، ان بروبليم دو جو، ان بروبليم دو بوزيسيون دي جوار. باسكو علاش كل منصب شوف شاك بوست ان رول وشاك رول عنده اون فونكسيون. دونك واش حاب لا حبيت نقول حاجه محمد راهي سهله. هذا راهو تحليل تاع تكتيك سهله. ها ما لعبوش هاو كيفاش لازم نكون لا ماشي سهله. حب يقول لا حبيت نقول لك كون حنا لعبنا وتبعنا هذاك لو بلون جو تاعنا صدر نلعبوا لي بالونغ باسكو علاش كانوا يضغطوا علينا ما قدرناش نخرجوا البالون. هي لا دوزيام بال هي لي بلوز انتيريسونت. حنا ما كناش في الدوزيام بالون كانوا هما توجور. دونك هما زادوا كان عندهم حلول علينا. محمد سمح لي باسكو جو ريسبكت بوكو كي تقول لي ما لعبناش اللعب تاعنا اللي يشوفك هكذا باللي كنا نلعبوا صافي. لا مصطفى واش كنا نقولوا مصطفى ليدونتيتي تاعنا واش سي دو فير سورتي لو بالون تكنيكمون ماشي دو باس il est fait deux passes. انا نعطيك اكزومبل راني اكزومبل راك تقول نيجيريا بلي رومبلاسون ايزيتي خلاص كاليفي ما قدرناش نربحوا. واللي ما قدرناش نربحوا لا حبت اسمع لي لاكان لو ديرني ماتش مع السينيغال اليني اون ايكيب دو رومبلاسون كنا حنا خلاص. يا مصطفى واش راني نقول لا بروشين فوا سمع مليح وفهم مليح. قلت انا واش قلت لي تي بلو ديفيسيل دو جوي لي رومبلاسون باسكو عندهم دي بوان غاني باش يروحوا للمونديال. دونك سيتي بلو ديفيسيل. المشكل حنا واش قلت على لي بالون كاع حنا نوت جو اللي في دو باس فهمت اي دو موفمون باش تكون عندنا جو في الويد. هذا هو مي وقت بدات تلعب لي لونغ باس وما تروحش الدوزيام بالون باش يطلع البلوك معاك صافي ديفيسيل. شوف كان هما كيفاش هما لقاو الحلول سو لو بلون اوريزونتال باسكو كانوا يطلعوا لي دو زاريا لاتيرو تاعهم ولقاو سو لو بلون فيرتيكال. دونك يافي ان جو فيرتيكال يا ان جو اوريزونتال. حنا المشكل تاعنا كي ما قدرناش نميتريزيو لو جو اون دوزيام ميطون افيك لو شونجمون تاع محرز افيك لا رونتي تاع بونجاح ثاني اللي دار دخله بونجاح انا نقول باللي كلنا نعطولو 40 مينوت باسكو واحد ما طالو ان ماتش كومبلي ولا 45 مينوت اللي يجي يعطيلو 15 مينوت ولا الاخر يميريت بلوس بور لو شونجمون تاع النساخ. صح انا جو ريجوان لو دير تاع يزيد صح كانت نظره بلي لو غوس ما تخش في المقابله كان يخاف il était hésitant il a changé son jeu. اسكو معليش محمد اسمح لي طارق لا مشكل طارق اسمح لي نطرح سؤال. ما تظنش انه هنا سي اون ايرور دو كومونيكاسيون لو كان قال خرجتو باسكو كيما راك تقول انت ما دخلش فيروت يقول عن شونجمون تاكتيك راك ما شفناش شونجمون تاكتيك. تفضل. شوف هو المشكل تاع الطفل هذا ربما اللي تي با بيان بريباري سو البلون بسيكولوجي باسكو كي تشوف اللعب تاعو في الصيف واللعب تاعو في ليك ناسيونال كيما قال طارق في السيليكسيون معنا انا سانسيرمون يغيرني باسكو ندير روحي في بلاصتو فهمت. مي كان ربما كان يخليه يمشي حتى ال 40 مينوت وزيد الناس اللي كانوا في لاكوفرتور تاعو كانوا ضعاف عليه. هاو المشكل كادامورو اللي كان جهته كان ضعيف عليه. دونك مصطفى هنايا لي جورناليست ضعيف لاكوفرتور ولا تهضر على المقابله تاعو لا بريستاسيون لا على الروندمون تاعو. لا قال لك انا باللي ما كانش دون لوكو صح ما كانش من دي ثاني اللي با دون لوكو في لي 20 مينوت الاولين. واحد ما كان دون لوكو في الماتش في 20 مينوت الاولين 30 مينوت الاولين. دونك اسمح لي كاين ناس قالوا بلي كادامورو كان بالك ادى من احسن المقابلات تاعو في اسمع كادامورو اشاك فوا يحكم بالون يلعب لون اشاك فوا. دونك تقول لي ربما ما كانش عنده دي سوليسيون في الوسط باش الناس تبلوا ويخرجوا ويلعبوا معاه اوكي مي اشاك فوا يبالونسي اشاك فوا جاي ما شفنا لو بلوك ديكيب تاعنا طلعوا وطلع الاخر اون افي ان بلوك تري با فهمت اون سوبي بار مومون الاخر حنا كنا نلعبوا باراكو جاتنا فوا سوايون كوراجو ديزون بالليك ياك هذوك اللي كانوا يقول لك ما عندناش لي لوكو. انا صافي 3 زون راني ندافع على لي لوكو. الحمد لله سمعوني الحمد لله انا شفت اون ايكيب ياك شحال كاين لي لوكو 5 6 احسب بوجنا لا كاين زوج كاين زوج
وراهم كاين شافاي وعبد اللاوي عبد اللاوي شاوشي. لا هذوك ما اللي سون بروفيسيونيل. يقول لك خلاص انا نقول لك دوك لا حبيت تروح انت لي بيناسيونال راح نديروا بروبليم. لا ما تديرش لا ما تخلينيش معليش التيري تحب. معليش انا خلي محمد لو بوزيتيف باسكو دو بوزيتيف. لو بوزيتيف هذوك اللي كانوا يقولوا لنا باللي ابار لي بيناسيونال ما نقدروش نسعاو ليكيب. الحمد لله حكمنا نيجيريا انا ادوميسيل معليش بلي جوا لوكو. مش نهضروا على الريزولتا تكنيك. حنا نهضروا على المقابله. انا اللي نحلف المقابله. دوك انت المشكل تاعك مع الناس اللي جابوا لي بيناسيونال سي با مون بروبليم. انا هذاك انا نهضر دوكا انا نحل في المقابله نقول باللي هذا ما لعبش هذا لعب هذا ما لعب. نعاودوا نولي على لي جوار لوكو. نقول شافاي نقول دار ماتش الحمد لله لا مش حتى تقولها لي انت غلطه واحده في لا خلينا علاش معليش لكن دار ماتش مقابله تاعو هو اللي با سونسي كيدير. اما نهضروا على لا دوزيام اللي تخرج بارك الله فيك بارك الله فيك. شوف كي يكون انهزام ولا يكون ان بيت سي كوليكتيف. المشكل تاع مصطفى اليوم هو كو الناس حكموا اومو. حكموا اومو قال لك درت ان شونجمون تاكتيك. باش يكون ان شونجمون تاكتيك لازم تبدل لو سيستيم ولا تبدل تغير. هو قاعد دار سي با شونجمون تاكتيك. نو بوست بار بوست quand tu changes un joueur, bien sûr, c'est une tactique. لا مصطفى لا مصطفى لا c'est un changement social. C'est un changement social. C'est un changement social. خرج للساق ما كانش يطلع ادخل عبد الله ويطلع. سي با شونجمون تاكتيك. بوست بار بوست. سي شونجمون بوست بار بوست وين ما كانش راضي على الاداء تاع اللعاب. هذا ما سمحوا لي ما نعرفش بالك يلعب مستوبر. لا خلينا لا هو تبولي انا اسمع شوف انا زوري ايمي كنت تدخل عبد اللاوي كان يلعب فلاكس ويديكالي كادامور اغوش. فوالا كانت تكون لابير اللي مولفت العب اكزاكتومون. ولو انه انتقدوها بزاف انتقادات قال لك باسكو في البطوله يعني ولا في لاكوب دافيك في اتحاد العاصمه قال لك ما راهيش. وكان جوري ايمي كنت في لاريا دروا تاع بارادو. وي علاش كنا نعطوا لهم لا شونس ما نجيبوش. كاين مقابله كنت نشوف نعطيت كيما قال انايا كنت قادر جو مونكري دريسبي كنت جبت مبولحي ونحطوه في البون. هذيك مي تاع مونكري ريسبي اوسي جابو وجبتو ستا موندياليست جبتو درتو في البون ما لعب. هذه ثاني. وي شكرا. مادام تكلمت لا مادام تكلمت قلت حبيت تشوف تاع الباراد وحبيت تشوف انا كاين مقابله راح يجي لها الفريق الوطني يوم المنتخب الوطني مع الاي 19 تاع الصيف. لعبوا الاي 19 تاع الصيف. معليش نشوفوهم ونعاودوا نولوا. C'est un match de préparation qui nous permet de préparer le gros match face à l'Algérie. Il fallait bien débuter, bien finir, faire un bon match pour pouvoir se préparer. Et on l'a fait et on est content. Puis on sait que ce sera plus dur contre l'Algérie. Donc, mais c'est un bon plus. Bah ouais, il y a une belle opposition en face, hein, malgré c'est une jeune équipe. Mais ils ont répondu présent, ils ont pratiqué un bon football. Ils nous ont posé quelques problèmes en première mi-temps et après on a su trouver la solution en deuxième. Et sincèrement, je pense que c'est une jeune équipe qui promet dans l'avenir. Pour nous, oui, ça nous met à l'aise. C'était une bonne opposition. C'est vrai que l'équipe a été jeune, mais bon, il fallait prendre le match très au sérieux et puis préparer le match de mardi. Et c'est ce qu'on a fait du mieux qu'on pouvait, quoi. Bon, pour nous, c'était surtout de faire autre chose que d'entraînement, c'est-à-dire voir les joueurs en situation de match, même contre des jeunes, c'est important. Toutes les équipes nationales le font, que ce soit en préparation de tournois ou de matchs. Donc il était important pour nous on a aussi des jeunes, hein, des jeunes qui ont entre 18 et 20 ans. Il fallait aussi les voir aujourd'hui dans une situation de match. Des nouveaux qu'on a convoqués, qu'on connaît pas bien. Donc on peut les voir. On a laissé les titulaires tranquilles ce soir pour éviter les blessures, parce que le match important c'est quand même mardi. Donc voilà, on a fait tourner un petit peu. On a joué avec une équipe B ou C si vous voulez. Mais c'était important de faire un galop d'entraînement et de faire autre chose que de s'entraîner entre nous au centre Elbez.
كانت هذه تصريحات اللاعبين ومدرب فريق افريقيا منتخب افريقيا الوسطى. قلت نذكر انه فريق افريقيا منتخب افريقيا الوسطى خاض مقابله امام الاي 19 تاع فريق وفاق سطيف، والمقابله انتهت بنتيجه 2-0 في الشوط الثاني. هذا ما يبررش يعني. لا سي بو انفورمي لي جون كو هاد الناس هادو يحضروا ولعبوا مقابله باش يكونوا التحضير يكون جيد وخلاص. هذه والمقابله تاع واش راح نشوفوا يعني؟ هل يعني جوستومون راح نشوف هذو كنت تشاهدوا في اللقطه تاع المقابله يكونوا سي لوكازيون يعني هذه الخطره فرصه باش نشوفوا اللاعبين هذوما اللي اختارهم الطاقم الفني. لا هذه سي ماتش دابليكاسيون راح تزيد تمد فرصه للطاقم الفني باش يكون عندهم نظره شامله على المردود او على المستوى تاع اللاعبين تاعو حتى لو يعرفوهم. انا نقول باللي هذه ثان فرصه تاع المحليين نجوريين يكونوا يلعبوا بوكو بليس محليين اونتوري بار لي كادر سوا ديزون كاين لي كادر اللي راح ربما يمدوا الدفع لي جان هادو. دونك انا نقول باللي مصطفى راح يزيد مصطفى ماجر تهبسني مصطفى رديت لي اسمه مصطفى معزوز ثاني لا واش حبيت نقول انا قبل الشعب كاين الناس ما يقبلوك كاين بزاف الناس تنتقد قال لك علاه فريق افريقيا الوسطى علاش المنتخب راح يلعبوا ضد فريق منتخب باسكو ما لقاوش هذا ما كان حمو هذا لا نقول انا شوف انا انشغالات لي كيسيون اللي راه الناس واش يتحكي ونقول الناس في حقها الناس في حقها انا عمي تكون عندها رايها وتدلي بالراي تاعها. لكن المشكل راه في عند المسؤولين تاع لا فيدراسيون وتاع لو ستاف تكنيك دابور لا فيدراسيون. علاه لحقنا الوضعيه هذه حمو؟ دوكا صدير ما نحوسوش نشوفوا من اللور واش صار في هاد لي دو زاني. هاد لو باركور هذا فريمون مش مليح الباركور سور 18 بوان دينا 2 بوان. الا ما ديرش انت اون الت بور اناليزي وراهم لي ريزون صدير ما تداويش الا كاين مشكل وكاع الناس راهي سور في لا ميم لين تقول باللي ليكيب ناسيونال ما راهيش مليحه كاين مشكل. لازم نصيبوا درك الحلول الى المشاكل هادو قبل ما تافونسي في لا فري كومبيتيسيون اللي راهي جايه صدير لي زيميناتوار تاع لا كوب دافريك وان شاء الله لو تورنوا فينال. اليوم يفو سافوار علاش ليكيب ناسيونال المردود تاعها طاح بهذه الدرجه هذه. دوك الا قعدنا علاش جابوا سنتر افريك وكان جبنا لوروغوي ومحرز ماهوش مليح وشاوشي علاش جابوا طلق بولحي. معليش تقول خليني نذكر هذا في حوار مع انفان ديسكسيون مع صديقنا نور الدين السعدي قال لي انا هو كاش يفسرها قال لك ما تنساوش باللي الي لوجيتش كانت عنده ايكيب وين كانوا اللاعبين في لو سوموم تاع لا فورم تاعهم. تكلم على ابراهيمي على فغولي قال لك والان نشوفوا هاد اللاعبين يعني المردود تاعهم انقص يزيد. كانوا جيعانين تاع اسمع حمو هذاك الوقت هذاك لي جوار كانوا جيعانين ما لعبوش دو كوب دي موند. اليوم هادو لعبوا كاع دو كوب دي موند تنفخوا شويه. هل هذا مبرر باش ما يكونش المردود تاعهم؟ دوك ما عنده واش عندكم اوبجيكتيف بيرسونيل؟ بكري كانوا يجوا يقول لك نروح ليكيب ناسيونال باش نروح نلعب مونديال. اليوم هو لا كوب دافريك ما تهموش ما تهفوه. وحنا اليوم لوبجيكتيف نيميرو 1 سي لا كوب دافريك كيما قال يزيد. اليوم لازم نديروا يونالت نحبسوا ونقعدوا في ريفليكسيون وعلاش دينا 2 بوان في المشوار في لا كوب هذا ما كان بوركوا 2 بوان. واش البروبليم اللي سولفاه درك محمد قال لك بالك لي جوار شبعوا نو بلي اونفي. بالك هو كان جوار وساعه عرامه كان جوار هذه سا اكزيست. ممكن الجوار ينابري لا موتيفاسيون دار حاجه وممكن يقول لك تعاود تجي وحدها بلا ما ندير لي زيفور تعاود تجي. احسن مثال عند لي زالمون ما يشبعوش من الربحه حمو ولكن باش ما يشبعش من الربحه عنده ثقافه هكذا. اسبانيا يحبسوا كاع لا حمو هاد الناس هادو سي ليكسيلونس. قد ما يربح قد ما يزيد يحب يربح ولكن هو يقولوا له زيد تربح ولكن يعطوا له لي زارمي لي موان باش دائما يربح. هي يكمل يخدم وياميليوري لا بيرفورمانس تاعو. حنا رانا بعاد حنا رانا في لا بريستوار تاع الفوتبول. واليوم لي انايا
هذا سيت ان ديبا اللي ما راحش يافونسي ليكيب ناسيونال ني لو فوتبول معليش الجيريان. يزيد في لابريستوار بوتيتر في البطوله ولا بصح في المنتخب الوطني عندنا شويه كومام. لا لا حمو بكل احترام كل احترام. معليش كاين شويه احترام للاعبين كل احترام للاعبين. تفضل. دو كوب دي موند نهضر على التنظيم نهضر على التنظيم على الاورغانيزاسيون. صح كاين احترافيه حمو صح. نعم حنا اون طوندونس نكريتيكيو غير لي جوار ومن بعد نكريتيكيو غير لي زونترينور ورارمون نكريتيكيو لي ريسبونسابل. لكن اون اورغانيزاسيون تاع ان فوتبول ما نقولش تاع ليكيب ناسيونال نقول تاع ان فوتبول ان نو ديبون با اكسكلوزيفمون من الناس اللي راهم يلعبوا. الناس اللي يسيروا نهضروا على المسيرين. حمو هاي رانا اليوم راح يلعبوا مع سنتر افريك. الناس من حقهم يقولوا كيفاش يلعبوا مع سنتر افريك. تلعب مع سنتر افريك باسكو انت ما بريباريتش. تلميذ اللي يروح عنده ان اكزامان ما يستناش لا دينير سيمان باش يبريباري. ان اكزامان سا سو بريبار بوندون تو لو سيكل ماشي لو سيكل سكولير تاع عام. هكذا الباك ما يتبريباراش في تيرمينال. حنا هنا وكان ما نديروش اون اورغانيزاسيون تسمى المسؤولين تاع الفوتبول وتاع السبور ما يديروش اون اورغانيزاسيون باش يمدوا لو مويان لي كلوب ولي زاتليت كاع الناس بور افونسي بور اميليوري لا بيرفورمانس تاعهم. نقعدوا في هذه المشاكل علاش هذاك لعب وهذاك ما لعبش وعلى هذاك لونتينر جابوه وعلى هذاك الاخر نحاوه. هذا ما يافونسيش لو فوتبول الجيريان. اليوم فوتبول الجيريان لازم يصيب لي ريزون تاع لو ريكول. هذا لو ريكول الرهيب لازم يصيبوا اون اكسبليكاسيون بور افونسي. مصطفى بعد نروح نجي لك هنا. احمو soyons objectifs. اليوم la problématique c'est vrai c'est pas les matchs amicaux c'est pas la convocation de X ou la Y علاش هذا خرج علاش la problématique c'est comment arriver à bâtir une équipe compétitive en ne se basant que sur les dates FIFA. est-ce que réellement نقدروا نعاودوا نحيو العالم كاع هكذا مصطفى؟ كيفاش العالم هكذا كاع؟ كيفاش؟ اسمح لي تقوليش العالم صافي نتايا كات دات فيفا في العام 3 ولا 4 جور تي فا كونستروير اون غروند ايكيب. هذه لازم تحارب. هذه ما كاش منها. تحارب لا فيفا لازم. ماشي تحارب لا فيفا. لا فيفا على بالك تكون يريشيو لي جوار لي زيكيب اللي عندهم دي جوار ياك تيتولير في لي كلوب اوروبيان اللي عندهم لي زاسيس فيزيك اكسيتيرا. سي ني با نوتر كا. علاش؟ حنا درك لا بروبليماتيك هذه il faut lui trouver des solutions. Par exemple, on a parlé des dates, des stages hors date FIFA. Ça peut être une solution. Mais نبنيو équipe ياك غير بلي دات فيفا. انا من اليوم نقول لكم بلي شوي بيسيميست. وكيفاش درناها من قبل؟ كيفاش حنا اختارت لا كوب دي موند؟ كيفاش شوف نعم نلعب ثاني نتايا درك انت حبيت تطلعني الفوق انا ننسى. نقول لك انا قول سي انسيفيزون سي با سيريو شفنا اون دات فيفا ليكيب ناسيونال لعبوا في نيجيريا خسرنا 3 بقاو مازال اون دات فيفا لي كاش لي زاليبيري اي دونك اسك سي نورمال فهمتني. هذو اللي يكريتيكيو درك لا ار سي. انا قلت لك افون انا سي فري سي لا ديكادونس دو فوتبول ناسيونال. ولينا نلعبوا مع دي زيكيب فاب مي ولينا لعبنا مع موريتانيا قال لك لعبنا 2 ماتش اميكو. شفا محمد لعبنا واحد في تشاكير كنا خاسرين 1-0 لي جوار في البونتوش بلي بورتابل. لا ياك دوزيام ماتش قال لك لا ربحنا 6-0 هذاك ما نقدروش نكونسيديروه سيت ماتش اميكال. Il s'est joué sur un terrain non réglementaire. اليوم ثاني الار سي غدوه الصحراء الغربيه بالك. يا يزيد باش نروح لهنا. حمو راك سولفيت مصطفى سولفا ان بروبليم تاع لي دات باش يلعبوا لي ماتش اميكو وانت قلت له لا فيفا تمنع. سي فري. شوف مسؤولين تاع الفوتبول الافريكان غير قول باللي زو ابوندوني الفوتبول لوكال تاعهم. رماوه علاه رماوه الدراهم رماوه باسكو صابوا اون سوليسيون تري فاسيل ما يخدموش ويجيبوا المنتوج تاع الفوتبول الاوروبيان. بلوس لا كاف حبت تتخبى بالبروبليم هذا. كريات الشان شوف الترويج تاع الشان الى كاين ما كاش. محمد عشنا الشان تاع السودان كي رحتوا لعبتوا كنا معكم تما ما كاش. لا كونفيدراسيون كريات اون كومبيتيسيون غير بور كالمي لي زيسبري. اون ناكورد با سوفيزامون دانتيري الفوتبول لوكال. وهذا سي اون اوبليغاسيون
على كاع لي فيديراسيون دو بروموفوار اي دو ديفلوبي لو فوتبول لوكال باسكو كون ديفلوبي الفوتبول لوكال تاعك بعد ما تكسرش راسك لا فيفا دير 4 ماتش ولا 6 ماتش في الملعب لي ميور يلعبوا هنا ولا ايور تديهم يلعبوا ان ايكيب ناسيونال. مي محمد سمح لي مصطفى ما بقاش الوقت والله ما بقى الوقت والله ما بقى الوقت. مي شوفوا فaites une comparaison مع ليكيب ناسيونال militaire quand elle participe à un tournoi international ou la régional. Je te le rendement تاع لي جوار. Pourquoi? Parce qu'ils travaillent beaucoup. Il y a beaucoup de stages. فهمتني؟ l'équipe nationale version مخلوفي حتى الخالف en passant par Rogovic ou اسمه ils ont beaucoup travaillé durant l'année. مي احنا درك هذا سي دي فاكونس. انا بالي دي فاكونس بدلت. معليش نروحوا نسمعوا عيادي على بالي حتى تتكلم على بالفضيل باينه. لا السلام عليكم. باش بالي لا كونفوكاسيون تاع بالفضيل معليش نقولوها خويا حموله غير هنا رانا لهنايا حبنا في الجزائر وحبنا باش ننتقدوا بطريقه حضاريه والفريق الوطني هذا نحبوه وكل حاجه ما عندنا حتى لا. هنا المشكل تاعنا عندنا بعض النقاط اللي نحكوهم ونخلوا المشاهد يحكم وانتم راكم هنا الله يبارك. اول حاجه كي على نساخ كما قال من حقه من حقه بصح انا لو كان نعرف بصح الاخر يريسكي بالماتش هذاك وما يخسرش اللاعب نتاعو ما يمشيش يخرجوا يحرق جوار 30 سنه ولا هو يشتغل وباقي يحرقوا. اسمح لي عيادي دوك ما دخلوا الصلاحيات تاعنا خب وطني يدخلوا فيه الناس يقولوا علاش درتوا نحيد. معليش عيادي احترموا اللاعبين والتقنيين معليش احترموهم. الناخب نحيه واسمه بول دار اون ايكيب وما نحان جوار بورت كي يجي كريتيكا باسكو هذا الفريق الوطني تاع الشعب الجزائري كامل ماشي تاعو ماشي حاجه خاصه. سؤال حاجه الثانيه كي راه عنده يقول بلي انا البروفيل تاع اللي راح نوجدوا باش يكون معاه يلعب في لافريك وكل حاجه يكون البلاد تاعو كبيره وكل حاجه. المنتخب المغربي عطى له درس يعاود يشوف باللي المنتخب المغربي كيفاه البنيه الفيزيائيه تاعو كيفاش ربح كوت ديفوار في كوت ديفوار. هذه ثاني حاجه على مبولحي باش يحشم منه قادروا باش ما يريحش في الاخر دونك الى الاخرين وجابوا واش يقول هضرنا هذه النقاط هذو لازم هضرنا عليها هذه العيادي. خويا حمو كاين الناس راهي تبلغهم السلام هكذا ناس لا فامي شنوفي من العزازيه وناس تجلابين ناس الكومين كومبلي نسلموا عليهم احنا ثاني. وقريه عين البيضاء بلديه قرومه كنت ثمك انا قال لك سلم عليهم كامل ويحبوكم كامل ورانا نسلموا عليهم ونحبوهم احنا ثاني. شكرا. وي هنا استاذ جماد يعني لاعب سابق حب يتحدث شويه عن المنتخب الوطني. تفضل في بعض ثواني. تفضل عبد العزيز. نورمالمون يخليوه يخدم على ما جاب. بيان سور هادو سي دي ماتش تعرف اون ني با كاليفي سي دي ماتش نورمالمون يخليوه يخدم ماشي دوك يبداو ينتقدوا فيه نورمالمون يخلوهم يخدموا مازال نهار يكون ماتش ديسيزيف ما الهضره. شكرا. نعطيك كلمه العروسي. وي في كلمه ولا زوجه ما عندناش الوقت. السلام عليكم. انا حبيت نقول حاجه ماجار هذا خلوه يخدم. حنا لي ديفو تاع لي زالجيريان تاعنا اونترينور ماتش واحد برك يحكموا عليه ما خسر خلوا سي بون نحو ماجر خلوا لي زونترينور يخدموا ماشي غير في المنتخب الوطني كاع مام فرق الجزائر مام الانديه. حاجه الثانيه هادو من لي سيبورتور اللي سبوا شاوشي ساكراس لوي رحنا كوب دي موند اون 2010 ما عباك شغل ولينا ما عندناش ثقافه كرويه في الجزائر اقسم بالله باسكو كي نشوفها كيغيرني الحال انايا. شكرا بارك الله فيك. بارك الله فيك. اذا نطيو ملف تاع الفريق الوطني باسكو عندنا ضيف اليوم راح نتكلموا معاه ونتكلموا على شباب قسنطينه. شباب قسنطينه راهو يتصدر راه في الرياده تاع البطوله الوطنيه باستحقاق. نجمو نقولوا باللي باستحقاق. طارق انا السؤال الاول لو كان جاوبني يعني ما بقناش بزاف الوقت كيفاش بين يعني العوام واش تبدل حتى العوام اللي فاتوا يعني وين الفريق كنا نشوفوه كل عام يعاني. هذا العام يعني راكو ضربه واحده الفريق يلعب بالك الامس امام فريق اتحاد العاصمه بالك تشطرني في راي ان شفنا احسن مقابله تاعو هذا العام. وشفنا كره شفنا بزاف دي فاز دو جو شابين شفنا بالدي زاتاك كنا يعني تاكتيكمون وين يعني فريق تاع شباب قسنطينه بان باللي ينجم ستادير سي ان بوتونسيال شامبيون.
بطبيعه الحال اخ حمو، شوف احنا باه نكونوا نحطوا المناصرين في الصوره. احنا شباب قسنطينه الموسم اللي جيت للفريق انا في مرحله العوده الموسم الماضي انا ومسيو عمراني، تما كل لوبجيكتيف كنا نصوفيو الفريق باسكو كنا ب 14 نقطه، تمكنا من انقاذ الفريق في الجولتين الاخيرتين. وجميع مسؤول المدرب كيجي في نص لا سي تري ديفيسيل باسكو يلقى لاعبين ديجا لقاهم لي مونتاليتي. هذا الموسم الشيء اللي تغير هو بالاستشاره انا والمدرب عمراني حنا اللي درنا الانتدابات. تسمى الانتدابات تاعنا كانت مدروسه، تسمى المجموعه حنا اللي درناها، بدلنا الذهنيات، تسمى ميم لا مونتاليتي دو ترافاي، تسمى حب يقول اون فورمي اون فامي. والحمد لله بدينا يعني التحضيرات مبكره 15 جويليا، نظن التيم ارتاح لمده اليوم. وجو بونس المقابله تاع البارح نولي ليك حمود، دونك جو بونس كو لو سي اس سي المرتبه اللي نحلوها ما نحتلوهاش هكذاك، يعني الصداره تاعنا باستحقاق، ونظن الشباب قسنطينه ويعدي باعز ايامه. شفنا باللي شحال انتدابات 8 انتدابات 10 انتدابات ونشوفوا باللي والحارس نشوفوا باللي بزاف الناس تقول باللي كي يكونوا انتدابات بزاف بالك كاين وقت يعني باش تكون لادابتاسيون ولا، ولكن هذا نشوفوا اللاعبين هذوما تاقلموا تم دخلوا في المجموعه وراهم كيفاش يعني واش هو السر؟ السر يولي الانتدابات تاعنا كانت مدروسه، احنا عرفنا اون فيزي لي جوار اللي حابين نجيبوهم، ونظن كاين بعض اللاعبين اللي كانوا بعد تحت تصرف المدرب عمراني في فرق اخرى كان في وقت سطيف كان يعمل في وقت سطيف كما مولوديه بجايه، نظن عرفنا يعني اللاعبين اللي يعني يقدر يشكل بهم مجموعه، ونظن اليوم التيم ارتاح لهنا، ونظن شباب قسنطينه كاين ثاني لي مويا فينونسي. لا واش تبدل يعني بما يخص الامكانيات، واش كاين حاجه جديده ولا مازال؟ شوف بالفوتبول باه ننجحوا لازم لا مونتاليتي تاع الجوار تتمشى مع العقليه تاع الفريق. حنا عندنا اوبجيكتيف بيان تراسي نلعبوا، حاب يقول هذا الموسم نغيروا الموسم اللي كيلعب فيه شباب قسنطينه على السقوط هذيك، درنا مجموعه. المدرب عمراني الحاجه الاولى سي نبدلوا لا مونتاليتي تاع الجوار، باسكو كان عندنا الموسم الماضي كان عندنا لاعبين بزاف يعني كيما نقولوا من مغتربين يعني من فرنسا ويتيك شويه اللاعبين يغيبوا راه يروحوا فرنسا يجي. نظن السنه الحاجه الاولى نظن لا مونتاليتي بدلناها، واللاعبين تاقلموا مع طريقه اللعب تاع مسيو عمراني. ومع الممول تاعكم يعني الممول الرئيسي تاعكم العلاقات كيفاش راهي؟ الحمد لله يعني الحمد لله اللاعبين تاعنا مع الشركه المالكه تاع الفريق راه الامور تمشي يعني بصفه عاديه، والامور راهي ماشيه طريقه بها. نظن اللاعبين يديو في المستحقات تاعهم في الوقت، اللاعبين دايرين فيها ثقه. نظن انا بقول مع اللاعبين راني كيما يقول لك مانيش نحسبش روحي بريزيدون، ديما نقول لهم راني خوكم كبير، انا اونسيان جوار يعني نعرف العقليه تاع الجوار الجيريا. ونظن هذا الشيء الثقه المتبادله بين اللاعبين اللي دايرين فيها ثقه ومع المدرب عمراني، نظن انا فورمين جروب هذا هو سر النجاح تاع شباب. نولي طارق نولي اللاعب اللي لما جبتوه يعني كانت انتقدوك كثير شفت تبعت باللي قالوا كيفاش جبنا لاعب اللي ما كانش مده عامين هو ما كانش يلعب سواء في مولوديه الجزائر ولا حتى في نصر حسين داين، الا هو اللاعب عبيد المهاجم اللي راهو اليوم احسن هداف البطوله الوطنيه. بطبيعه الحال هذا عبيد احنا كي جبناه للشباب خاصه انا يعني المدرب عمراني لقينا انتقادات، يعني قال لك اللاعب كان في مولوديه العاصمه ما لعبش راح لمولوديه حسين داي، وهذا اللاعب هذا نشفع عليه انا لعبنا ضد اتحاد الحراش وسجل لنا هدف في الخمس دقائق الاخيره. طيل 90 دقيقه انا كنت العب في مركز تاع بير سونترال يعني في وشفت كيفاه دار يعني المدافعين تاعنا في المحور، كيفاه يعني دومون دو بالون، كيفاه يعني عنده لا ميتريز يلعب مليح بالراس. عارفين باللي هذا اللاعب يعني يكون يدير تحضيرات مليحه ونعطيوه الامكانيات وسيرتو بلون مورال يعني يكون مليح، والحمد لله بازين عليه ولا ريبونس تاعو كانت فوق الملعب. هذه باش وكاينه نقطه ثانيه نزيد نقولها. اسمح لي يا طارق، هذه باش نقول بعض الاحيان ما لازمش نتبعوا الشعب ثاني باسكو الانصار واحد يكون مسؤول لازم يتخذ قرارات. تفضل واش حبيت تقول نقطه؟ نو على اللاعبين تاع شباب خاصه مادام رانا في الصداره يعني من المنتخب الوطني الجزائري يعني الطاقم الفني هذا يعني نظن ثاني لازم شويه التفاتات للشباب خاصه يعني من غير معقول. حنا رانا في الجوله ال11 والشباب قسنطينه من الجوله الثالثه وفي الرياضه، يعني عندنا غير الحارس في المنتخب الوطني. نظن حنا ثاني عندنا لاعبين. واش عندكم انا كنا ذكرنا الاسبوع الماضي كنا بن شريفه على وليد بن شريفه. كاين مش غير وليد بن شريفه، شكون عطينا اسماء؟ بن عياده عندنا بالخير اللي راه يمر باحسن ايام يعني في المنتخب الوطني يعني في الشباب في الكوتي. عندك عبيد راه تتحوس على انا فوسونتر اللي يكون بيركيتون ويسجل ونضرب بلا كونفيونس تاعو يقدر ثاني يمد الاضافه. نظن يعني هذه التفاته لازم شويه شباب قسنطينه. هذا شكرا. واش حبيت تقول مصطفى؟ انا بون جو سوي ايميرفي بار الباركور تاع السياسي بارابور لا كاليتي دو جو سيرتو. يلعبوا كره نظيفه سيرتو عندهم لا شونس يفول دير، عندهم ملعب كبير تقدر تلعب فوتبول، عندهم جمهور ثاني من اروع ما يكون.
فهمتني. مالوريزمون الجمهور تاعنا راهو ديما خارج الملعب ما يلقاش واحد حتى باه يدخل يعني الملعب. عندي دي نقطه برك يعني اونتر بارونتيز يعني زيد يعني نذكرها برك حمو. نعم. يعني المناصرين تاعنا راهم يعانيو معاناه كبيره بزاف، يعني حضرت انا شخصيا شفت كيفاه باه يدخلوا للملاعب يعني خاصه في بولوغين والله. فحنا كيجيو عند القسنطينه سي مصطفى والله غير ستاد ملعب كبير وندخلوا حتى المناصرين كامل. حنا المناصرين تاعنا يتنقلوا افيك لو بيا بالتيكي تاع الملعب ما يخليهمش يدخلوا. يعني هذه النقطة دي لازم نديروها. تنتقلوا يعني علاش حنا الملعب فرغان بولوغين يعني الملعب فرغان وما خلاوش يعني على الاقل يديروا لهم نوتر بلاص باه يدخلوا الناس بكل. الصدر الرياضية انا نظن هذه نقطة باك. تفضل هنا وقيل عندك عندك اسئلة هنا. بالنسبة للسيد طارق عرامة يعني في بداية الموسم يعني كان جدل كبير عن بقاء المدرب عمراني والتنحي نتاعو، يعني كيفاش لحد الآن مازالوا كمدرب وشنو هو السبب؟ ما فهمتش السؤال عاودي لي. في البدايه يعني الموسم كان جدل كبير يعطيك الصحه باش يتنحى يعني المدرب عمراني، والان راهو كان راح يغادر والان راهو يعني مازالوا في الطاقم الفني. ما كانش عنده نيه باه يغادر، انه كانت هو عنده النيه حب يقول باه نجدوا المدرب هذا. كان طلب حوايج يعني كان صرح باللي يطلب الامكانيات كثير امكانيات وطلب حب يقول الريكريتمون باغ اكزومبل لا كارت بلونش في قضيه باسكو باه تشوف دركا مسير عمرو لعب كرة قدم تلقاه هو ريكريتي الكلاب هذه يعني دي بالك هنا شاطروني دي تكنيسيان سا سفي با. نظن هذه هي الثقه تاعو. كان هدد باش يروح، ما هددش باه يروح يعني طلب امور ونظن استجاب له وراهو في الفريق وسنيا بدوزون ما عندناش اشكال. وهل هناك يعني معارضه في شباب قسنطينه؟ وانت واش تشوفي كان معارضه ولا ما كانش؟ لا بالنسبه لك سؤال ليك انت اللي حتجاوب. شوفي الجمهور تاع شباب قسنطينه الملعب راه مكتظ كل اسبوع نظن ما عندناش معارضه. وحنا ملاح حنا في شباب قسنطينه خدينا الدرس. درك حنا ميم اللي كانوا يسيروا من قبل ولا درك حنا بكل التفينا على الفريق والمناصرين كامل ملتفين على شباب قسنطينه باسكو جا وقت الالقاب لفريق شباب قسنطينه. السؤال برك ابو الحبيب معكم طارق؟ لا ما كانش قلت لهم تلفين ما كانش. لا هذه باش نعاود صدير نقدر السؤال اللي طرحته نقول باللي الشيء اللي خلى اليوم السياسي باش تكون في صداره هو الجمهور تاعو والشارع تاعو فهم اليوم باللي صح ما يصدر ما يكسرش المسيره تاع الفريق. لا ما ايدش اشخاص، لازم يناصر الفريق. بكري السياسي كانوا يمشوا مع اشخاص ويخلوا الفريق اللي يكون على راسه يكسروه ويحبوا يجيبوا فلان فلتان. حبيت نولي حاجه واحده اخرى كي قلتوا على الريكريتمون. هنا في الجزائر ما تهضرش على الريكريتمون، هضر على السيليكسيون. اليوم الفريق ما يديرش ريكريتمون، يدير سيليكسيون باسكو كي دير ريكريتمون دير 2 3 جوار. حنا اليوم نديرو ب 8 9 10 جوار دونك سا دوفيان اون سيليكسيون. شكرا. بالنسبة يعني لو كان هناك يعني مباريات صعبة لشباب قسنطينة هل حيرجع يعني الملعب بن عبد الملك ولا يكمل يعني كل مباراة تاعو في الحملاوي؟ والله ما عندنا اشكال. حنا هذه تاع ملعب بن عبد الملك والله ملعب كان عندكم العام اللي فات طارق. كاين اشكال بطبيعة الحال. حنا على قضية المداخيل برك نقول لكم صح يعني كانت مداخيل من عبد الملك هذا وجوهرة من عبد الملك يعني بكل احترامي للملاعب تاع الرابطة الأولى. ارواحوا شوفوا حنا انا بوزي كيسيون. حنا ملعب فاروت باه نجيو ندخلوا نلعبوا في ندخلوا في واحد ديزيسكالي حديث وعيب يعني انا في القسم الاول انا في القرن العشرين. نو جو بونس حنا حنكملوا اللقاءات تاعنا في ملعب حملاوي ومرحبا بجميع الفرق اللي يجيو الملعب. عندهم بالنسبه للسؤال الاخير ليك كاين جدل كبير يعني في الشارع الرياضي من هو في ميزك انت شكون هو عميد الانديه الجزائريه؟ هل هو شباب قسنطينه ام مولوديه الجزائر؟ عاودوا لنا المشكله. انا جيت له في لا اسمع جيت له في اسمع نجاوبها دقيقه نجاوبها. اسمح لي بعد جيت له في لا سوليسيون نديروا ان كرون ماتش لعبوه في بلد اجنبي. ما لعبوش في الجزائر، لعبوا في بلد اجنبي اللي يربح هو الضوايع. لا والله هو يعني سؤال يعني الاجابه تاعي صريحه وقصيره. شوفي هنا في اللوغو تاع شباب قسنطينه 1898 تعرفي شكون الاخ هذا تاع المؤرخين. شوفي في اللوغو تاع المولوديه شوفي 26 جو عامل تاع المؤرخين. تفضل يا زيد. المشكل تاع لو دوايا نظن باللي عن قريب راح يصدر كتاب داروا اليونيفرسيتير ورياضي قديم يوسف فاتاس راهو حطوه في لانيب يخرج في بالك في الاسابيع الجايه يعني يدير يسلط الضوء على الفرق الاولى اللي كونستيتيات هنا ونالجيري. الكتاب تاع يوسف فاتاس شكون سيتي سينيور انت كونسي وتعرف التاريخ نظن شباب قسنطينه هو العميد وحنا عندنا الوثائق. احنا ما عندناش اشكال ما عندناش اشكال. انا نقولوا بلي السيد هذا ملاك ما كاين امور
الفريق تاعنا راهو التاريخ باين وحنا هذه هذا شغل- الانسان هذه ما ندخلوش في هذه شغل يعني. صوص خليوها حمو. الناس معليش خليوها المؤرخين خليها المؤرخين بارك الله فيك. معليش كلمة أنا كلمة سي عرما مد عطاه حاجة برا خليها جالس هكذا اه قال كلمة مليحة سي راهم برومي دوبي لا تروازيام جورني اها لي جوار تاعهم عندهم كلكو جوار يظنوا هما على حق باللي ميريتيو يكونوا في المنتخب. يشوفوهم يكونوا صدر سيليكسيون لو جوار الى نهار يكونوا فورم ما تجيبوش باش تشوفوا انت في لا سيليكسيون خليه يجوز الفرصه تاعو ممكن دون 2 موا 3 موا هاد لي جوار لا فورم تاعهم تنقص ما نتمناوش اليوم المعمول به دون لو موند دي جوار كي يكونوا فورم تمني تعيط له باش تشوفوا ما تخليش حتى نهار لا فورم تاعو ممكن تنقص ما تجيب صح بصح نظن يزيد ثاني عندهم 10 ايام من يحكموا المنتخب الوطني. لا ماش نهضروا على نعطيهم الوقت من ماش نهضروا سبيسيال مو علاش معليش سؤال برك طارق واش راح يكون جديد في الفريق ما دام ان رانا قريب نلحقوا الفان تاع لافازالي اسكو كان راح تكون فيها انتدابات راح يكون في لاعبين مسرحين ولا راح يكونوا بالمجموعه ديال التركيبه بطبيعة هذه الحال عندنا بعض اللاعبين راح نسرحوهم وبعض وتجيب. اللاعبين بصح زوج لاعبين ولا 3 ماكسيموم 2 3 جوار. شكرا واش مصطفى عندي سؤال عندي سؤال تفضل مصطفى انا صاحبك. طارق جا كان عندنا ضيفه معايا انا نشفى انا ما نقدرش ننساو سي طارق جا عندنا عطانا معلومه يعني دوني ان سكوب قال لك باللي انديه الشرق رايحين نجتمعوا ياك نجتمعوا باش نشوفوا هذه الحقره تاع الرابطه اكسيتيرا ومن بعد شفنا في التلفازه الى سوتني السياسي الى سوتني قرباج سي قرباج سوتنيتوه احنا ما كناش ضد اسمح لي والله غير تسمح لي روح جاوبك انا من حقي يا اخي قلت لك انا البنيويزم هذا يفول كومبات هكذا دونك انايا ماذا بي واش تبدل ابري لا ريونيون باش داروا قرار باش يساندوا سي قرباج اللي كانوا يكريتيكوه باش يقعد. احنا ما كريتيكيناش سي قرباشه وباه نوضح لك الصوره سي مصطفى. حنا كريتيكينا الرابطه على بروغراماسيون. حنا ما عندناش اشكال حنا ماشي ما عندناش تمنع الحقره كان في الوقت هذاك وفاق الصيف يلعب على البطوله تسجل في هدف الشرعي الجزائر كامله تشوف فيه رفضوا له مع الحراش هكذا السياسي دو بيناتي فالابل لعبوا على الطاحه ما بدهمناش مد بيت اورجو ليكيب كونترنا تاع بالعباس قبلوه كاين ثاني ظلم شدوا به بصح حنا سي قربش حنا كي عرفنا في القهوه باللي التحكيم موش للرابطه كل واحد نعطيه حقه التحكيم موش للرابطه الرابطه كانت البروغرام لا بروغراماسيون انتقدنا الرابطه على بروغراماسيون. شكرا. اذا ما دام تكلمت قبيله قلت كيف ما كنت تتكلم على السياسي على الديسيبلين اللي عندهم يعني تكلمت على الملاكمه وحنا اليوم كاين اكيد كاين يعني خلي شويه في الملاكمه اللي راح يصرح لنا عليه الزميل هو اللي راح ينتقد. واش كاين وين الملاكمه دابور؟ بون السلام عليكم. بدر دير رتمه ماناجر ملاكم. نعم. حنا ناويين ان شاء الله باش نديروا نورغانيزيو ان كومبا بروفيسيونيل ان غران كومبا برو انترناسيونال. عندها اسبوع مشيت انا الوزاره كان معايا الاخ مصطفى وين طلبنا يعني باش يساعدونا ويعطيونا يعني الموافقه باش نجريو هذه المنازله هذه. الحق يعني كان استقبال رائع عند الامن العام في الوزاره. بون هو قال لنا شفت كابيني نعم. قالنا تما باش ارجعوا قال لي ديروا لنا فيش تكنيك ومنا باش نرجعوا يعني يعطونا الموافقه. رجعنا اليوم انا رحت للوزاره قال لك شاف كابيني قال لك مدير ديوان مدير ديوان قال لك بدلوه ما على باليش قعدنا نستناو ما استابيليتيني في المينيستير قالوا لنا تبدل. المهم احنا يعني نتمنوا ان شاء الله يوافقونا على هذا باش نجريو هذه المنازله هذه. بون احنا راح نديروها ان شاء الله لكتب ربي نديروا 2 3 كومبا بو انترناسيونال. ناوي نديرها في الشهر القادم هذا في ديسمبر. انا كان عندي اتصال رئيس الاتحاديه ذراع عبد السلام اللي نحييه بالمناسبه كان اعطانا الموافقه وقالنا يعني نساعدكم رانا هنايا وان شاء الله يعني يوافقونا ويعاونونا ان شاء الله باش نديروا هذه المنازله هذه وباش نرجعوا للبوكس بروفيسيونيل في الجزائر. شكرا بدر الدين. نسمعوا عزيز حاضر معنا اليوم ولو انه يعني راهو يضحك ولو انه يعني الجمره اللي يتحرق فيه نعرفوها احنا ما دام نتكلم فات معنا في الحصه انه كان عيد ميلاد يعني 5 سنوات بعد يعني تاع انيفرسير
تاع الوفاه تاع ابنه سفيان اللي راح نشاهدوه في الصوره. سفيان مناصر وفي تاع مولوديه الجزائر اللي توفى اثر حادثه مرور. هكذا عزيز. نعم. اها. عندنا دوكا 5 ans. لو 11 نوفمبر 2012 راحوا يلعبوا في مولوديه مع الياسكا تيزي وزو، ربحوا 1-0 تما وجاو الروتور دار اكسيدون وتوفى. انت عزيز طلبت بزاف يعني من مسؤولين فريق مولوديه الجزائر، طلبت اعانه ولا التفاته، ولكن يعني المسؤولين اللي جازوا كامل حتى الان يعني قعدوا هاد يعني النداءات تاعك سي دي بروميس برك. دي بروميس. دي بروميس ما كان والو. مي دركا هاد ليكيب تاعي دوكا نورمالمون ممكن نشوفوا الصور. بالك فيهم الخير ان شاء الله، باسكو هضرت مع كمال السيد ايتي تري كومبريهنسيف وسما هذا اللي صح قال لي ما نفورمي لك والو. مي راك في بالنا وان شاء الله نديروا لك حويجه ان شاء الله. ان شاء الله هذا ما نتمناو ان شاء الله. باسكو هادو ماتوا لا هذه يعني الانصار هادو ما على باليش ولا بوتيتر لو كان التيتا ولا لا التفات مانيش ماهمش يطالبوا يعني في حوايج. هاو كان يشاهدوا سفيان اللي راه نشوفوه اغوش هاوليك ربي يرحمه. كومام هادو ماتوا في راه يشوفوا التاريخ تاعهم راهم. نعم تفضل. قلت لك يعني حمول ان الوحيد ابن الوحيد. نعم تفضل عزيز تفضل. الله يرحمه. ميرسي بوكو. ربي يرحمه ان شاء الله. وان شاء الله ان شاء الله يلتفتوا ويشوفوا كمان ما راوش عزيز. هذا نشوف شاهدوا فيه ما راوش وحده، انصار كثيره في فرق انديه كثيره اللي توفاو يعني ماتوا في الصفات. شوف حمو دانيرمون اميا مع الليل لما نهار طاحت التريبين هذيك اليوم شارعوهم الناس هذوك شارعوهم بداو اموال كبيره. حنا هنايا ماتوا في الصطاد ماتوا في الاخر الناس في الطريق في الاخر ماشي كيف انا نشفى والله غير ما نقدرش باسكو وقيلا عندنا سوجي على الغازون تاع 5 جويي. ما كاش راح نتكلموا عليه. لو درام انا نشفى محمد ياك طاحوا 2 سيبورتور لي فون تاع المولوديه نشكرهم تانيك. تربينا والبيت تاعنا معروف احنا نشرفوا المدينة شفرت نديرو ويبور فينومينو تسمينا انا من الخضرا غادي نفدي وبعينينا. مساء الخير ومرحبا بكم معنا في هذا العدد الجديد لحصة استوديو فوت بهذه النغمة الجميلة المهداة لأنصار شباب قسنطينة عفوا. نحييكم ونرحب بكم. اليوم راح نتكلموا بطبيعة الحال على شباب قسنطينة وكذلك على المنتخب الوطني اللي خاض مقابلة أمام فريق نيجيريا، وراح يخوض مقابلة يوم الثلاثاء إن شاء الله أمام فريق إفريقيا الوسطى. إذا بداية نرحب بالضيف تاعنا اليوم. الضيف تاعنا هو مناجر فريق شباب قسنطينة الا وهو طارق عرمة. مساء الخير مرحبا بك معنا. مساء الخير احمو. مساء الخير جميع الحضور. مساء الخير. السلام عليكم. مصطفى معزولي مساء الخير. مساء الخير حمو. هذا الاغنيه هذا ذينو فيرسيون سياسي الحمد لله. يا سيدي وهيب مساء الخير. مساء الخير حمو. او مليح مصطفى. وهيب الله يجعل خير اليوم. الجمهور الحاضر معنا مساء الخير. انا مساء الخير. ونرحبوا بضيوفنا الكرام، نرحبوا ايضا يعني بالناس برج ملاعين العيادي. اسمحي لي هنا حاضر معنا ما يعرفوش الناس بزاف ها. وي لكن حضر معنا يعني ما يعرفوش بزاف. هذا
هذا قبل ما يبدا الفريستايل كامل هذا كان في الملعب جنبو جات فوالا مساء الخير هذه من بعد نولوا ليك ياك عمو جمادي ونسانيك سفيان والضيوف اللي راهم معنا يعني مناصرين كاين شباب قسنطينه سطيف كما اللي راهم معنا مولودية الجزائر وسفيان ثاني اتحاد العاصمه حاضر بيان سير يعني وقدامك كذلك لاعب سابق في مولودية الجزائر عبد العزيز جمادي مساء الخير جمادي. اذا كما ذكرت قبل ما نبداو الحصه تاعنا عندنا تعازي اولا نعزيو والده زميلنا نعزيو عفوا عائله لاسات وزميلنا سعيد بعد الوفاه تاع الوالده تاعو كذلك نعزيو الموسيقي زميل صديقنا كذلك اسماعيل بن طيب اللي فقد الوالده تاعو كذلك ونعزيو زميلنا في شروق نيوز مراسل شروق نيوز في قسنطينه محمد بوحصان اللي فقد عمي احمد ربي يرحمهم جميعا كذلك نعزيو عائله عمار رواي اللاعب السابق والمدرب السابق كان لاعب في فريق جبهه التحرير الوطني ودرب عده انديه وحتى في المنتخب الوطني عمار رواي اللي كنت تحاورت معاه عندها مده 3 سنوات بالك اللي ما شافوش هذيك الحصه هذاك الحوار يشاهدوا معنا هذا الحوار يعني مقتطفات الحمد لله ومن بعد عاودت وليت ليهم قلت له يا زيد تفضلوا معليش تكلم رانا نشوفوا فيهم تكلم رشيد بارك الله ايوه زيد انت جبد روحك مليح وشويه البالون هذا خضر وكحل وعرفيها تسير ودي هذا لا ماشي هذا الثاني تفضل هضر ميكرو عنده الفالونس ماتير ما لقيتوش باسكو كان جماعه تاع المينيستاد راحوا لقاوه في اسمه في الايروبور تاع فالونس باسكو هو كي جا عندهم راح ديرت كوب دافريك ما حبش يلعب لا كوب دافريك في المروك انا كنت حرض ثم بارك الله فيكم اذا شكرا قدامنا ما نخافش بارك الله فيك كاين يزيد جو ريميرسي وكاين لو كرون مسيو هاو قدامك وهذو الجماعه ثاني الله يبارك انا ندوموندي غير الناس تعاون هذا انا الحمد لله يزيد عاونني دار كما قال واحد دار فوق لي رزق انا ندوموندي الوالي تاع بومرداس نعم باسكو ما رانيش نحلل فيه قال هاد الدراري هذو ماشي ولادي نعم شكرا الدراري هذو الفوليدي بارك الله فيك الدوله دارت ثم باش تعاون الناس وجو ميرسي ماتشر مع البريزيدون تاع لا فيدراسيون زتشي هذوك هما الصحي بارك الله فيك ما بقناش وجو ميرسي برج منايل ماذا بيا يطلعوا تحيه لبرج منايل وجاسم برج منايل بارك الله فيك اذا شكرا طارق على الحضور تاعك بارك الله فيك نعم الاسبوع القادم مصطفى ما بقاش الوقت اسمح لي راهم يدومونديو مصطفى معليش مصطفى تفضل مصطفى عندك جوج تفضل مازال معليش قالوا لي تفضل مصطفى معليش قول مصطفى اذا مشاهدينا الكرام وصلنا الى نهايه الحصه تاعنا الموعد يتجدد الاسبوع القادم الى اللقاء